إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم خصوصا على أول الصحابة سيدنا أبي بكر الصديق بن أبي قحافة رضي الله تعالى عنه وعلى الفارق بين الحق والباطل أشدهم في أمر الله سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جميع القرآن الخطر المصطفى كامل الحياء والإيمان سيدنا عثمان ذو النورين رضي الله تعالى عنه وعلى آل المسلمين الخطر المصطفى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى شباب أهل الجنة الإمامين الهمامين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أم سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أمه المكرمين الشهيد بأحد أبي عمر الحمزة وأبي الفضل عباس رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن تبعهم أجمعين وعلى المشرفين بالإسلام إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اهد أئمة المسلمين إلى سنة الرسول والخلفاء الراشدين المهديين اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على أعدائك وأعدائهم اللهم مزق جمع الأعداء وزلزل أقدامهم اللهم دمر ديارهم وخرب بلادهم اللهم خلد ملكنا بنغلاديش وممالك الإسلام واحكم وادم فيها نظام الإسلام اللهم إني أستودعك فلسطين وأهلها وكبارها وصغارها ورجالها ونساءها وشبابها وبناتها وأرضها وسماءها فاحفظها يا ربنا من كل سوء اللهم انصر المسلمين في فلسطين وثبت أقدامهم يا رب العالمين اللهم احفظ أهل فلسطين والمسجد الأقصى من كيد الظالمين وأيدهم بنصرك العظيم وقوتك العزيز اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين اللهم كن لهم ولا تكن لهم اللهم انصرنا وإخواننا المستضعفين من المسلمين في فلسطين وفي كل مكان اللهم داوي جرحاهم وعافي مبتلاهم وارحم شهداءهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم مخذل اليهود الغاصبين وأنزل غضبك ومقتك عليهم واشف صدور قوم مؤمنين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعظم وأكبر